قوله إن هذان لساحران. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفصح من نطق بالضاد عليه الصلاة والسلام. جميل هذا الضغط على أفصح عليه الصلاة والسلام، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. حقيقة هذا السؤال يثار كثيرا. نعم صحيح. هذه قراءة حفص المشهورة والمثبتة هي إن هذان لساحران. نعم. إن هذه مخففة من الثقيلة، واللام الفارقة في لساحران. لساحران. نعم. فليس فيها أي يعني إشكال أو سؤال. هو لابد أن يأتي مع خبرها اللام الفارقة هذه حتى تتميز بينها وبين إن النافية، لأن لو حذفت اللام راح تكون نافية. اللام إن هذان ساحران، خلاص صار ما هذان ساحران، بمعنى نفي قطعا. الله أكبر قطعا. يعني إن أنت مسافر لست مسافر، إن أنت لمسافر إنك مسافر. الله أكبر. طبعا. وإن نظنك لمن الكاذبين أنت كاذب، وإن نظنك من الكاذبين لست كاذبا. عجيب. طبعا. عجيب. هاي اللام هي اللام تسمى اللام الفارقة. نعم. اللام الفارقة تفرق بين النفي والإثبات، بين إن النافية وإن هذه المخففة. يعني هي هذه الآية باللام تثبت السحر لهما. طبعا. تمام. لو حذفنا اللام يكون نفي السحر، ليس ساحرين. تمام. الحقيقة هنالك قراءة أخرى صحيحة يعني متواترة هي. نعم. إن هذان لساحران. أنا أود معذرة نوضح للسادة المشاهدين المستمعين الكرام إن ما الإشكالية تكمن في كيفية عمل إن، ما عمل إن في الجملة؟ لا شك أنها هي تنصب المبتدأ وترفع الخبر. يعني تكون الآية خارج القرآن. هذين. إن هذين لساحران. نعم. تمام. إن هذين. هذا هو اللغة. هذه اللغة. نعم. يعني هذا جانب من اللغة الحقيقة. ليس اللغة. طيب. جانب من اللغة. نتعلم. تفضل. هناك تخريجات كثيرة صحيحة. نعم. من جملتها إن بمعنى نعم تأتي في العربية. نعم. نعم. إن بمعنى نعم. أعطيني مثال مثلا. موجود في الشعر والنثر. طيب. بكر العواذل في الصباح يلمنني وألومهن، ويقولن شيب قد علاك وقد كبرت فقلت إن. نعم. أي نعم. نعم. لا يعني الكلام المشهور أنه مثال آخر يتردد كثير في كتب اللغة والنحو. نعم. أنه واحد قال لابن الزبير: لعن الله ناقة حملتني إليك، فقال له إن وراكبها، يعني نعم ولعن راكبها. جاب إن، فإن لعن الله ناقة حملتني إليك. يا لطيف. فقال له إن وراكبها. لعن الناقة ولعنك معها. لعن راكب الناقة معها. هذا مما يقال فيها. نعم. فإذا الإشكال زال بموجب هذا التخريج. والتخريج الآخر أن هذا على لغة من يجعل المثنى بالألف. نعم. في عندنا لغة مشهورة موجودة في الشعر والنثر: يا ليت عيناها لنا وفاها، يعني أعرف منها الجيد واها لسلمى ثم واهن واها، يا ليت عيناها لنا وفاها، أعرف منها الجيد والعينان وما إلى ذلك. ليس أعلم منها الجيد والعينين. أي نعم. يلزمها النصب. نعم. طيب. حقيقة هناك أود أذكر أمر حقيقة في هذه المسألة. هناك تخريجات أخرى. مش ننصب بالياء. أيوة، هذه لغة تجعلها بالألف. يعني في لغة من يلزمها الألف هكذا. نعم. أيا كان موقعها الإعراب. أيا كان موقعها. منصوب مجرور رفع. أيا كان. فهذه، والقرآن يستعمل أحيانا بعض اللغات، فهذه جاءت على تلك اللغة. ممكن. موجود في اللغة العربية. موجود. طبعا موجود، هذا مشهور. نعم. وفيه تخريج آخر أنها ضمير الشأن والهذان، يعني إن أصلها إنها ذان لساحران. إنها في تخريج آخر ذان لساحران. إنها مثلها ضمير الشأن، إنها لا تعمل الأبصار.
لكن ذان ما معنى هذا ذان؟ اسم إشارة. ذا هي أصل هذان ذان والهاء للتنبيه تنبيه. للتنبيه. يعني أصل هذان الهاء للتنبيه وأصلها ذان. نعم. وذا وذي وذو. نعم. طيب. لكن الحقيقة هناك أذكر أمر حقيقة. نعم. إن يعني من أقدم أدوات الإيجاب بمعنى نعم، من أقدم الأدوات نعم. في العبرية هن، في الآرامية إن. فإن في الأصل هي عبرية، يعني مو في الأصل، يعني في العبرية موجودة بمعنى نعم. هن في العبرية بمعنى نعم. وإن في الآرامية إنه يعني إن نفسها. واستعملها هذه وأين استعملت؟ من استعملها؟ من؟ قوم يعني فرعون على سيدنا موسى. لأن هذا لساحران يخرجان. استعملها كما استعملها العبريون القدامى لهذا المعنى. عجيب. نعم هذا لساحران. هذه هي عبرية. وتكون إن هنا بمعنى نعم. هذان لساحران في العبرية القديمة. عجيب سبحان الله. في العبرية القديمة. نعم. وفي الآرامية. واستعملها للعبرانيين كما كان يستعملها القدامى. هذا من أعجب التعبير. عجيب سبحان الله. وطبعا والذي استخدمها فرعون سيدنا موسى كانت اللغة موجودة عنده. طبعا هي اللغة يعني بلغة عصره. بلغة عصره. إن كما استعمل الزوج بمعنى السيد بمعنى الزوج، كما استعمل الملك وفرعون. نعم. كما استعمل هامان، كما استعمل عزيز. يعني هذه المفروض هي مما يدل على الإعجاز. لكن يعني لنا أن نسأل أن القرآن قال إن بلسان عربي مبين. صح. وأن العبرية هي عربية أيضا. هي موجودة في العربية. موجودة في اللغة هذه وهذه. نعم. موجودة هي. لا تنافي إذن حتى مع بعض الألفاظ الواردة في القرآن وإن لم تكن عربية قد هي قديمة ومشتركة باللغات السامية. اللغات السامية اللي هي اللغة العربية والعبرية والفارسية. الفارسية لا. العبرية والعربية. الآرامية موجودة مثلا يعني الأكدية يعني البابلية. أيوة. نعم. لغات قديمة. لغات قديمة. نعم. فيعني هذا هو من أعجب الاستعمال حقيقة. تأتي هنا. يعني حينما قيلت هذه الآية إن هذان لساحران في عهد المصطفى عليه الصلاة والسلام، ما ثبت أن كفار مكة اعترضوا وهم أهل بيان لا، هم لغتهم يعني جاريا على لغتهم. هذه لهجة عندهم. نعم لغة موجودة. نعم موجودة وفيها تخريجات. إن بمعنى نعم عندهم. نعم. فليس فيها إشكال بالنسبة لهم. لكن الغريب أنها تستعمل في هذا الموطن يعني. عجيب. مع موسى وفرعون. مع موسى وفرعون هذه اللغة. يتحدث هذه اللغة. غريبة يعني. والله لفتة تثبت وجها آخر من وجوه إعجاز القرآن الكريم. لا شك. يعني هو هذا المعترض لو كان يعلم ما كان يسأل أصلا. إذا يعني كان مغرض. أما يعني الجاهل يسأل خلاص. طب ما وجه الإعجاز؟ يقال مثلا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ربما تعلم هذه اللغة ونقلها. هذه لم تعرف إلا في الدراسات الحديثة. عجيب. نعم. عجيب. لم ينص عليها الأقدمون بأنها كانت. لا. الله أكبر. هذه في الدراسات الحديثة علمت هذا الشيء. جميل ما شاء الله. أحسنت وأحسن الله إليك. بارك الله.